السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم ان شاء الله. وصفتنا النهاردة هنعمل كعك العيد الدايب. هنعمله سادة، وهنعمله بالعجوة، وهنعمله بالملبن. ان شاء الله تعجبكم. انا واثقة ان الخلطة دي ان شاء الله تعجبكم، الوصفة كلها ان شاء الله مش الخلطة بس. هقول المقادير عشان نبدأ على بركة الله على طول. معايا هنا كيلو دقيق، ومعايا نص كيلو سمنه، ومعايا معلقه خميره كبيره، ومعلقه ونص بيكنج باودر، معلقه ونص صغيره مش كبيره بيكنج باودر، ومعلقه صغيره ريحه الكعك، ونص معلقه فانيليا، ومعلقتين كبار سمسم، ونص كوبايه سكر مطحون. ومعايا تاني هنا المج اللي هو بتاع الشاي يا جماعه، هيبقى نصه ميه ونصه حليب، يعني 100 مللي ميه و100 مللي حليب. تمام. ولازم يكونوا باردين من التلاجة يا جماعه. السمنه عندي هنا انا سيحتها من بدري ودخلتها التلاجة، جمعت تاني بالشكل ده. هعمله على البارد يا جماعه، مش هعمله بالسمنه المقدوحه. تمام. هبدا على بركه الله. هنزل هنا الدقيق، هنا هضيف معايا المعلقه ونص الصغيره بيكنج باودر، ومعلقه خميره كبيره. هضيف كل الناشف اللي عندي. تمام. معايا هنا تاني معلقه روح الكعك ورشه ملح حوالي نص معلقه. تمام. ومعايا هنا 3 معالق كبار، انا مزوده، هي المفروض 3 معالق كفايه يعني، بس انا مزوده، احنا بنحب السمسم. تمام. متحمص يا جماعه، سمسم ابيض وانا محمصاه. تمام كده. هنزل بقى المره دي كمان ايه اخر حاجه، اخر حاجه معايا هنا السمنه. تمام. انا مخرجاها على طول من التلاجة دلوقتي، بس انا سبتها تهدى شويه. لازم يا جماعه تبقى سايحه من قبليها وداخله التلاجة علشان يبقى ناعم ودايب زي بتاع المحلات بالظبط. ده سر انا اخدته بصراحه من حد دي شغلته اصلا يعني. تمام. هشغل العجان، لو مش متوفر عندي هبست على ايدي الحاجات دي كلها في قلب بعضيها لمده ربع ساعه متواصل. بس كده زي ما احنا متعودين دايما، زي ما احنا متعودين دايما من زمان كنا بنبسه على ايدينا كده لمده ربع ساعه. بس علشان عندنا العجان احنا هنشغل عليه لحد ما يبقى يتحول لشكل رملي، كل حاجه تتدخل مع بعضيها ويرجع شكله رملي زي ما كان. زي ايه مثلا؟ زي شكل البسبوسه كده لما نكون لسه حاطين عليها السمنه بس. تمام. انا كده يا جماعه شغلت عليه اتحول لشكل رملي، وكملت تشغيل برضو للنهايه لحد ما وصل المرحله دي معايا. هو كده انا مش هو كده اهو، ملمسها تحس ان هي خلاص مبقتش محتاجه حاجه، كانها ايه، كانها هتتعمل اهي. ماشي. بس لسه عايزه ماده سايله معايا اهي، تحس ان هي خلاص خلصت، بس علشان احنا مش عايزينها ناعمه قوي لدرجه ان هي تتكسر في ايدينا زي الغريبه، لازم نديها الميه السايله، الماده السايله، الميه والحليب. عندي هنا الميه اللي انا قلت لازم تبقى بارده من التلاجة هي والحليب. تمام. احطهم على بعض وهنزل عليهم بنص كوبايه السكر البودره اللي عندي. تمام. اقلبهم كويس وانزلهم على العجينه. هخلي الميكسر شغال على العجينه على بال ما ادوبهم وارجع لكم تاني. بصوا يا جماعه، انا كده خلاص وصلت القوام اللي انا عايزاه، ودوبت عندي هنا الميه على الحليب على السكر. هنزل بنص الكميه بالراحه كده، واحده واحده. تمام. انا حاسه ان هو مش عايز سوائل كتير، فانا هنزل بنص الكميه واشوف العجينه معايا عامله ازاي. وزي ما قلنا يا جماعه ان برضو بتختلف بيختلف الموضوع من دقيق لدقيق تاني. يا دوب تلم معايا العجينه بس من الجناب كده، ازود كمان شويه.
انا حطيت تقريبا 3/4 الكميه اللي عندي. ازود كمان شويه اهو يا جماعه. خلاص كده انا بطلت عجن فيها، خلاص هي جاهزه عندي كده اهي. تمام، حلوه كويسه، ما فيهاش تشققات ولا حاجه. مش عارفه كده باينه ولا ايه. هغطيها تستريح شويه لمده 10 دقايق، من 10 دقايق لربع ساعه، وارجع لكم تاني. انا هنا عملت ايه. انا هنا شكلت سيحت العجوه بتاعتي وعملت عليها، حطيت عليها معلقه سمنه. تمام، والملبن نفس النظام، وشكلتهم كده. انا سبتها ارتاحت ربع ساعه يا جماعه، مش هسيبها تخمر للنهايه يعني. هبدا فيها التشكيل. انا معايا هنا للتشكيل معايا المناقيش اقدم حاجه، ومعايا البصمات. فين البصمات يا جماعه؟ معايا المناقيش اهي، اللي هي المعروفه القديمه بتاعتنا، المناقيش الظريفه اللي كنا بنستخدمها زمان. ومعايا هنا اشكال لو انا حبيت ان انا افرد بالنشابه واقطع منها، بس انا مش بالتالي مش هعمل كده. ومعايا البصمات. تمام، هبدا في التشكيل. بصوا كده يا جماعه، انا هنا شكلنا حاجات بالبصمه زي كده، وحاجات بالشوكه زي كده، والمنقاش، وفي بقطعات البسكوت عملت بيها القلوبه اللي زي كده اهي، وبالشوكه برضو. كذا حاجه، واي حاجه متوفره عندك هتقدري تعملي بيها حاجات زي كده اهو. انا سيبته يخمر شويه، ولسه هسيبه كمان برضو شويه، يعني نص ساعه تقريبا، بس في المطبخ والفرن شغال عشان يخمر معايا كويس. وانا عملت العلامات اللي فيه يعني واضحه زي ما انتم شايفين كده، علشان ايه؟ لما يخمر ما تضيعش مني النقشه. تمام، عملنا اشكال كتير مختلفه، كبير وصغير برضو. بس انا لسه لما اجي ده كله هنقله في الصاج. لما اجي انقله من الصواني دي في الصاج، هحط الكبير مع بعض والحاجات الصغيره مع بعضيها. تمام، الصغير هسيبه من غير سكر، والكبير هو اللي هيتزين. تمام، هدخل اول صاج الفرن وارجع لكم تاني اهو يا جماعه. انا خرجته من الفرن وسبته لما برد تماما. ده شكله. تمام، ده كمان اهو. انا عملت لها حاجات متفاوته بالقلوب اهي، لسه هزينها دلوقتي. انا جبت السكر البودره وهزينها. انا جبت سكر بودره وفرقته شويه كده مع شويه لون طعام اللي متوفر عندي، ازرق وروز. هنعملها مع بعض دلوقتي ونزين بالسكر اهو يا جماعه. انا عندي هنا شويه سكر، انا ضربتهم في الكبه. تمام، ضربتهم بعد ما حطيت عليهم نقطتين لون، هوريهم لكم حالا اهو. هو شكله بس هيبقى مختلف شويه في العيد. الاطفال يفرحوا بالحاجات دي قوي، هما دول بصراحه اهم حاجه، اهم من الكبار. تمام، ده شكل القلوبه بعد ما زيناها يا جماعه اهي. انا كان عندي بيتي فور من اللي انا كنت عاملاه، كنت لسه ما زوقتوش، عملته زينته كده زي قماش سعاده. والاطفال وريته لعيالي، لقيتهم بصراحه فرحانين بيه، فقلت اكيد الاطفال يفرحوا بيه لما يجوا في العيد عندنا. ان شاء الله يعجبكم. وهنزوق برضو الابيض بالسكر، الابيض الساده، والساده اهو يا جماعه برضو. ونرش عليه السكر البودر. تمام، والله يا جماعه، والله انا اول مره اعمله يطلع بالريحه والجمال ده كده، يعني طعمه فعلا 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 فعلا. انا نفسي يعني متفاجئه بصراحه.
حاجات بسيطة، تركات بسيطة كده تظبط معانا الوصفة ان شاء الله يعجبكم. ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا شير للفيديو ولايك عشان تدعموا القناة، لان هي مش هتكون الا بيكم. الواحد بيبقى سعيد ومبسوط قوي. بس اللون في ايدي عامل ازاي. الواحد بيبقى سعيد ومبسوط قوي بصراحة لما بيعمل حاجة وتطلع كويسة ويحس ان هو قدر يفيد حد بيها، فعلا بتبقى جميلة. ان شاء الله انا متأكدة بإذن الله ان الطريقة دي هتعجبكم في الكعك. وكله على البارد يا جماعة، ما عملناش حاجة يعني، ما قدحناش السمنة قوي فحصل فيها هدرجة زيادة، لان هي اصلا بتبقى مهدرجة لوحديها لو انا عاملاها بسمنة نباتي او كده. ادينا فرصة برضو لنفسينا ان احنا نعمل حاجة صحية شوية عن الاول. اي نعم هي فيها نسبة دهون عالية و... وكمان السكريات وكده، لكن يعني هو الواحد مش هياكل كيلو مثلا، يعني حاجة كده بتبقى كل سنة وبرضو بسيطة وباتزان شوية. اتمنى تجربوا الوصفة دي يا جماعة وتقولوا لي رأيكم بصراحة. انا واثقة بإذن الله ان هي هتعجبكم قوي. لو في اي تعليق سواء بالسلب او بالايجاب يا ريت تقولوا لي في الكومنتات. الى اللقاء في وصفة جديدة مع وصفة من وصفات المطبخ أميرة. معلش بقى السهر يا جماعة والتهييس خلاص فصلنا. باي باي، اشوفكم في وصفة جديدة. مع السلامة. معلش يا جماعة انا وانا بصور كنت فاكرة ان التصوير شغال في الفترة اللي كنا بننقش فيها، فاتفاجئت ان هو ما كانش بيصور، فسامحوني يعني. حاجة كده كعكان اللي معمول. معلش انا اسفة على المنظر اللي في ايدي. بصوا يا جماعة هش وناعم وجميل من جوه. الملبن فيه حلو قوي يعني بصراحة اهو، جميل قوي مش محتاج خالص. انا شايفة ان هو اصلا مش عاوز سكر. كمان اللي جواه عجوة انا معلماه، هوريكم حاجة برضو بالعجوة. تمام اهي اهي زي الفقش من جوه، كسر وجميل حلو قوي ودايب خالص جدا، مفيش يعني. جربوا الوصفة وان شاء الله تعجبكم. مع السلامة.